السلام عليكم، نتمنى يا ربي تكونوا كلكم بخير وعلى خير. وانتم كتشوفوا الفيديو ديال اليوم. جبت لكم هاد الشهيوه هادي حريشات مالحين بثلاثه الحشوات مختلفه، كيجيو لذاذ بنان بزاف. والاهم انهم كيتحضروا في رمشه عين، ما كياخذوش الوقت بزاف، يمكن لك تحضريهم يعني حتى لاخر لحظه قبل الافطار. يعني ساهلين بزاف وما كيحتاجوش مقادير بزاف. نتمنى ان الوصفه ديال اليوم تنال الاعجاب ديالكم. والا كنتو كتشوفوا القناه لاول مره اشتركوا في القناه وفعلوا الجرس باش توصلوا دائما بالجديد. وندوزو نشوفوا المقادير وطريقه التحضير. بالنسبه للحشوه غادي نحتاجو شويه ديال الزيتون اسود هكا مقطعينه طريفات صغار. وقبل ما تقطعوه لازم انكم تغسلوه باش تحيدوا منه الملح وينشف مزيان. عاد من بعد يعني تقطعوه. عندي هنا فلفله ملونه مقطعه هي مربعات صغيره بزاف. وعندي هنايا الكاشير، خذوا اي نوع حكوه اللي بغيتو، يعني الحار او اللي كيكون بالزيتون او اللي بغيتو. وغادا نحتاج الزيت، الملح، وغادا نحتاج كذلك شويه ديال الزعتر وشويه ديال الهريسه. اول حاجه غادا ناخذ واحد المقيله، غادا ندير فيها واحد شويه ديال الزيت، وغادا ندير الفلفله باش تشحر. غادا نزيد لها غير شويه ديال الملح ماشي بزاف، ومغازل يعني ما نزيدش ليها نهائيا التوابل، غير الملح، ونخليها حتى تشحر مزيان. بالنسبه للمقادير ديال العجين غادي نحتاجو زيت الزيتون، وغنحتاجو واحد الكميه ديال الحليب كتبقى على حسب شحال عندنا ديال السميده، باكيه ديال الخميره ديال 8 غرام اولا 7 غرام، معلقه صغيره ديال السكر سنيده، وشويه ديال الملح. وهنا عندي تقريبا واحد كيلو ربع ديال السميده الرقيقه اللي كتكون يعني ديال الحرشه. غادي نلبسوها مزيان بزيت الزيتون. الا بغيتو ديروا الزبده غديروا شويه ديال الزبده دايبه، مي زيت الزيتون كيتماشى يعني مع هاد الحشوات هادي. غادي نلبسوا مزيان هادوك يعني السميده بالزيت حتى الحبيبات كلها يدخل ليها الزيت مزيان. من بعد غادا نضيف شويه ديال الملح، وغادي نضيفوا كذلك الخميره والمعلقه ديال السكر. بالنسبه لبنات الحليب كيف قلت لكم كيبقى على حسب الخليط، لان يعني شي مرات واخا تاخذوا الوصفه بالتدقيق وبالمليلتر تقدر يعني ما تنجحش لكم، لان كتدخل بزاف العوامل، النوعيه ديال الدقيق، النوعيه ديال السميد. فمن الاحسن انكم يعني تشوفوا مباشره العجينه كيفاش كتكون. من الاحسن على انكم تاخذوا المقادير وفي الاخر يعني ما تجيكمش الوصفه ناجحه. فشوفوا بعينيكم. هنايا غادي نضيف الحليب تتولي عندي العجينه شويه مرخوفه وكتلصق في اليدين كيف كتشوفوا هنا. هي راه عندي مرخوفه كتلصق، ولكن هي مع الوقت يعني غادي نخليوها واحد شويه هي يعني كتشرب بوحدها. دابا حنايا غادي نقسموها على 3، يعني 3 د الحصص باش نضيفوا ليها الحشوات. غادي نجيبوا الحصه الاولى غادي نزيدوا ليها زيت عفوا الزيتون اللي مقطع، وغادي نضيفوا ليه كذلك الزعتر. نديروا الزعتر مزيان وما كنضيفوش الملح لان العجينه درنا فيها الملح. داكشي علاش قلت لكم يعني الزيتون يكون مغسول مزيان من الملح. والحشوه يعني الثانيه غادي نضيفوا ليها الفلفل اللي شحرنا. هاد الفل يعني هذه ديال الفلفل تقدر تجيكم شويه مطلوقه على الحشوات الاخرين، لان الفلفل شحرناه بالزيت، وهذاك الزيت غادي يدخل حتى هو في السميده. فإلا جاتكم مطلوقه بزاف اكثر من الاخرين تقدروا تزيدوا فقط شويه ديال السميده. الثالثه زدنا ليها الكاشير، وغادي نغطيوهم ونخليهم 10 دقائق حتى تشرب لينا يعني السميده
هاد الحشوات اللي درنا فيها بثلاثه. غادي نجيبو واحد، هنا انا عندي غير غطاء ديال القرعه، غادي نرشو مزيان بالسميده، نفس السميده يعني اللي خدمنا بها، غنرشو مزيان وغادا نبدا نعمر الحشوه. الا كان عندكم البنات يعني داك الاطار ديال الحرشه اللي كيكون راه موجود بزاف في المغرب، انا ما عنديش، هو كيكون داير وكتحطوا كتضغطوا عليه، هاد من الاحسن ديروه. ولا ما عندكمش كاع يمكن لكم ديروها غير بيديكم، يعني تكوروها بيديكم وتحطوها في اللاطه عادي. من بعد كنرشوها مزيان يعني بالسميده وكنقادوها بيدينا، كنقادوها مزيان نضغطوا عليها شويه. كنجيبوا اللاطه كنديروا فيها يعني ورق الطبخ وكنقلبوا فيها يعني الحريشه ديالنا، وكنعاودوا نرشوها واحد شويه بالسميده وكنقادو بيدينا عادي كيف كتشوفوا معايا هنا. وإلا كنتو بغيتو ديروها طيبوها في المقله، انا كنفضل نطيبها في الفران باش ما نبقاش يعني تبقاو واقفين على كل وحده بوحدها. من الاحسن طيبوها في الفران. ولا كنتو غديروا المقله عاديه، غديروا المقله ديال البطبوط وغادي نطرشوها بشويه ديال السميده وتبقاو تقلبوا فيها هاد الحريشات هادي، وتبقاو دوروهم وتقلبوهم مره مره حتى كيوجدوا لكم. انا الفران غادي نسخنه على 220 درجه حتى يسخن مزيان مزيان. عاد غادي ندير فيه الحريشات. الا كنتو غادي ديروا الفران ديال الغاز فغادي تسخنوا حراره متوسطه، والعافيه يعني تكون تحت الحرشه ماشي الفوق ديالها. صافي انا غادي نستمر بهذه الطريقه حتى نكمل يعني هاد الحريشات كاملين اللي عندي. مني كتبدا تشد راسها البنات في الفران شويه، كنجيبوا واحد شويه ديال الزبده دايبه وكندهنوا لها السطح ديالها مزيان بالزبده. هاد العمليه غديروها الى يعني درتو زيت الزيتون، اما الا بسبستوها بالزبده فما تحتاجوش انكم يعني تدهنوها بالزبده في الفرن. وكيكون هذا هو الشكل النهائي ديالها من بعد ما كطيب. كتجي رائعه بزاف لذيذه وما كتاخذش وقت كيف شفتوا، وما كتاخذش شي مقادير اللي هي يعني معقده تحضروها حتى لاخر دقيقه. نتمنى ان الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم وتجربوا هاد الحريشات هادو. و يعني الناس اللي كيشوفوا القناه لاول مره كنتمنى انكم تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس باش توصلوا دائما بالشهيوات. كنقول لكم فرجه ممتعه، الى اللقاء ان شاء الله في فرصه قادمه، مع السلامه.